تعالوا وياي حتى نشوي لكم سمك بالتنور مالت الطين. هذا التنور، وهسه عندنا هنا الحطب راح نخليها بنص التنور. okay، هذا كله نكسره ناعم، شوي السمك والدجاج بيه خرافي. هسه شنو؟ شغلت النار هاي قاعد تشوفونها، انتظرها تصير جمر وتصير كلش مرتبه. طبعا راح تشوفون السمك والدجاج بتتبيله مميزة. هذه عندنا الدجاجة. okay يعني تعالوا حتى نشوف شكو هنا بالتنور. بسم الله. هاي السمك مخلينا بالتنور، هسه ندخله جوا. هسه هذه نفتحها هيك ونقول بسم الله على مود نشيلهن وندخلهن جوا. وها ما شاء الله راح ندخلها جوا، خليها هيك وتصير كلش زينة. والدجاجه هم كذلك راح ندخلها جوا، ماشي يعني بهالترتيب هذا بهالشكل نسد عليها. وهاي هسه طلعت الدجاجة من التنور، راح اخلي عليها صلصه عبارة عن تمر هند ودبس رمان، وضايف عليها ليمون دوزي وشطه وشوية شكر، وضايف عليها باقي مثلا بهارات اي شيء انتم تحبونه تقدرون تضيفونه. okay عيني، فهسه بهالشكل هذا مسحنا السمكة مالتنا وخليناه على الدجاج، وسهمكم الف عافية.